انا الحمد لله كملت العمرة نتاعي ولت البارح، والبارح عملت العمرة لخالتي الله يرحمها، بالرغم اللي هي حاجه، حبيت انا نزيد نعمل لها عمره. الفضل يرجع لربي اللي انا موجودة هوني، والفضل الثاني يرجع لجومكا، جومكا اللي هما كانوا موجودين معايا من تونس، من l'agence. انا حسيت روحي في ايدي امينه. من l'agence مانيش عارفه لو باش نمشي، لا كيفاش باش نعمل، لا مناسك العمره، لا شنو هذا الكل. انا ما نعرفوش هذا الكل، لقيته في جومكا. سواء معايا ولا مع اي شخص، فما coaching عبد يجي يقول لك شنو تعمل، كيفاش، وين توصل، وكيف كيف يبدا شكون موجود معاك. تحب شخص يرافقك طول العمرة نتاعك، جومكا توفر لك هذا الكل. كيف كيف الفنادق وين تحب انت موجود. صحيح احنا ماشيين نعملوا في عمره، اما في نفس الوقت نحبوا نتفرهدوا ونبداو شيخين كما قلت لكم، نجيو نعملوا العمرة ونستمتعوا. باش نقعدوا نخزروا هكا للكعبه. تخيل انت تبدا راقد وتحل عينيك الصباح تشوف الكعبة، معناها ما أحسنش من هذا. تقول أنا جيت وقعدت وصرفت، أما في نفس الوقت استمتعت خدمات.